كاين الانسجام في هذه المجموعة هذه. même المقابلة اللي فاتت اللي درناها بانغولا، راكو شفتوها، رغم الظروف والظروف المناخية اللي كانت صعيبة بزاف، اللاعبين اداو مقابله لاباس بها. واليوم راهم برهنوا ماشي حاجة سهلة باش تربح الوداد البيضاوي. نقص اللاعبين، malgré لازم الانصار ولازم يفهموا بلي رانا نلعبوا بنفس اللاعبين نتاع مرحلة الذهاب. donc on a libéré تاني quelques joueurs باش تحس بلي شبيبة القبائل هي شبيبة القبائل. انا اللي شوف، باش نكون معكم صريح، concernant les quatre joueurs اللي ما تكاليفياوش، la JSK كانت عندها une interdiction de recrutement من عند la FIFA. La JSK a payé خلاص. donc ونقدر نقول لك باللي الفريق، ال club ما عنده aucun lien مع la FIFA. donc نطلب من الاتحادية الجزائرية ان شاء الله تعاوننا شوية وتعاون الفرق الجزائرية باش ان شاء الله نزيدوا نشرفوا ونزيدوا نروحوا بعيد في المنافسة هذه.